2011. الانتخابات علاش وكيفاش؟ الدستور. الدستور هو عبارة على مجموعة من القواعد اللي تنظم السلطة السياسية وتضبط بالأخص الطرق والشروط اللي تعمل بها. مش خاطر الحاكم عنده السلطة ينجم يستعملها كما يحب. سلطة الدولة هي اللي تقوم على برلمان يعمل القوانين ونسميوها السلطة التشريعية، وحكومة تختار سياسة البلاد وتضمن تنفيذ القوانين ونسميوها السلطة التنفيذية، وقضاة ينظروا في النوازل والخصومات بين الناس وإلا بين الناس والسلطة ونسميوهم السلطة القضائية. الدستور هو اللي يبين إذا كان السلطات هذه الكل يقع انتخابها وإلا تعيينها ومن طرف شكون. السلطة التشريعية والتنفيذية يقع انتخابهم من طرف الشعب، والسلطة القضائية يقع تعيينها لكن تبقى مستقلة على السلطات الأخرى. ويقول الدستور بالنسبة لكل واحدة منهم شنو تنجم تعمل وشنو اللي ما عندهاش الحق باش تعمل، باش تكون الأمور واضحة ومنظمة، وباش حتى واحدة من هالسلطات هذه ما تعدي حدودها وتتعدى على السلطة الأخرى ولا على الناس. الدستور يسمح لها باش تراقب بعضها وتوقف اللي يحب يتعسف عند حده. لكن هذا ما يكفيش، الدستور يخلق كذلك محكمة دستورية عليا اللي تراقب السلطات الكل. لكن الدستور ما يهتمش بالسلطة أكهو، نلقاو فيه زادة القائمة متاع الحقوق والحريات الأساسية متاعنا اللي يلزم السلطة السياسية على احترامها وضمانها. بالفعل الدستور يحدد العلاقة بين الحاكم والناس، يعني يضبط لكل سلطة حدودها، وهكا ما تتعداش على حقوقنا وحرياتنا كما حرية الفكر، حرية التعبير، حرية النشر، الحرية الدينية وغيره. وهكا يولي الدستور ما عادش نص يضم السلطة السياسية متاع الدولة كهو، لكن كذلك وبالأخص نص فيه نموذج المجتمع اللي نحب نعيش فيه. يا لندرا قايم على الديمقراطية والحرية والكرامة، وإلا قايم على الجبروت والقهر. والدستور يحدد زادة طبيعة العلاقة بين أفراد المجتمع، واللي توانسة الكل بعد الثورة يحبوها تقوم على المساواة والتسامح واحترام بعضنا البعض مهما كان الجنس وإلا الأصل وإلا الدين. وفي النهاية الدستور هو أساس السلطة اللي تحكمنا وأساس المجتمع.